آخ آخ. فتحت خزاين الضو والسخايا، لقيته معلق ثيابه الطرايا. استحليت الثياب البالخزاني علي لبستهن طلعوا مرايا. فتحت خزاين الضو والسخايا، لقيته معلق ثيابه الطرايا. استحليت الثياب البالخزاني علي لبستهم طلعوا مرايا. رجعت فتحت جارور الأماني تأستكشف شو في عنده خبايا. لقيت العطر مزروك بأناني ناطر يوصلوا تياب الخطايا. لا اليوم صحاب. الناس اللي بتحضرنا مثل تكون واحد لازم ينتعب. رجعت فتحت جارور الأماني تأستكشف شو في عنده خبايا. لقيت العطر مزروك بأناني ناطر يوصلوا تياب الخطايا. اوعى جنب التخت في خزني ملاني، وبالخزني انصمت كتسة النوايا. تاري الوقت غلف له الثواني وقدم له الدهر علبة هدايا. وبنهر الشمس حممت المباني، وتأكتب على العنب دهشة حكايا. صرت شيل الحرام الأشقراني تطرطش نورها كل الزوايا. رجعت فتحت شباك التهاني وسحبت الليل من جرن الودايا، وتأخلق له صبايا بالغناني. فلشت قصايدي قدام منه صار يغمز عيون الصبايا. الله الله. اوف اوف اخ اخ. اطحني يا شمس سنبلتك وطلي، وعلى الكارة رغيف الضو هلي، وعصاج الليل والعتمي وشقاها رش طحينك بضو التجلي. اطحني يا شمس سنبلتك وطلي، وعلى الكارة رغيف الضو هلي، وعصاج الليل والعتمي وشقاها رش طحينك بضو التجلي. انزلي عكرمة الخير ورجاها، احملي بكوعك من الأنوار سلي، انحتي خيالك على حبوب وجناها تتغفي بجرة الخمار غلي. طيب طيب. اكرجي صوب الشواطئ ومبتغاها، اشلحي فستانك المثل المظلي، اوعى اجساد الصبايا اللي بحماها بشعاعك خرطشي واللون حلي. لك ادخلي ع حفلتي وشوفي غناها، اشكري حسين الغزل بالذوق شلي. أنا بكبر بهالناس ووفاها، اوعى تركيا تغني والتقيكن الي شهرين راكع عم بصلي. الله. ادخلي ع حفلتي وشوفي غناها، اشكري حسين الغزل بالذوق شلي. انا بكبر بهالناس وحلاها، اوعى تركيا تأوصل التقيكن الي شهرين راكع عم بصلي. طيب يا شربل. لك الشرق يا ناس هالمدة تلاشى، ومع الإجرام والبلوي تماشى، ولأنه للأصالي كنز جوهر ببحر الزل حتى يغوص حاشا. الشرق يا ناس هالمدة تلاشى، ومع الإجرام والبلوي تماشى، لأنه للأصالي كنز جوهر ببحر الزل حتى يغوص حاشا. لك بعد ما الشعب بالفرقة تزنر، اوعى المحبة وعلى الألفة تغاشى، لازم نتحد مع بعض أكتر. شعب بيقتدي بفادي وصليبه، وشعب بيقتدي بسلطان باشا. طيب طيب. بنضل نعيد. بعد ما الشعب بالفرقة تزنر، وعلى الألفة وعلى المحبة تغاشى، لازم نتحد مع بعض أكتر. شعب بيقتدي بفادي وصليبه، وشعب بيقتدي بسلطان باشا. ويا وليد ما بتقدر علي، وزن وبزندك مش رح بتقدر علي. انا فيي رجولة الف عنتر لا تفنجر نظر عينيك فيي. اذا بتكون فيي بغصن اخضر انا الشمس اللي رح بتفضح الفي، واذا بتكون مي بنبع كوثر انا البحر وانا مصدر المي، واذا بتكون خيي فوق منبر انا بالشعر ما بشفق عخيي، وإذا بالأبجدية صرت مجبر أنا جبيلي وبي الأبجدية. يلا يا شباب. إذا بتكون في بغصن أخضر أنا الشمس اللي رح بتفضح الفي، وإذا بتكون مي بنبع كوثر أنا البحر وأنا مصدر المي، وإذا بتكون خيي فوق منبر أنا بالشعر ما بشفق عخيي، وإذا بالأبجدية جيت تفخر أنا جبيلي وبي الأبجدية، وإذا جاي وعلى العركة مقرر وقعت ما بين ديي بهالعشية، وأنا بحلف لك بالله الموقر ما في إلا النبي أيوب وحده بيقدر ينشلك من بين ديي. آخ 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 اتمري يا منابر عخيالي، اتمري يا منابر عخيالي، ووجهك غسلي بدفقة خيالي، فيي اتكحلي بروعة أنامل وبشعرك شكشكي شعري لآلي. لك شعري مش مقالع أو مرامل ولا شقعة حجار بهيك حالي، أنا عمنبري فاتح معامل انصنع من جهد هالسحر الجمالي. وسالم وسالم عالمنابر نسر شامل، غطى عجلابيط الجهالي، وصل سالم بإيده السيف حامل، اغتنم أخصام بحروب البسالي، وشرب الكاملي بالشعر عامل ثورة بالتحدي الارتجالي، اخلقت كامل أنا وبضل كامل، لا نقصك عكمالي رح يغبر ولا بتنقص بنقصك كمالي.